السلام عليكم، صباح الخير. اليوم ان شاء الله غنصايب لكم واحد الصايه صيفية خفيفة ما فيها والو، خياطة وحده. وهاد الطريف هذا ها هو كنشدوه كنقطعوه. كنقطعوه بحال هكا. كنقطعوه بحال هكا، كنديرو فيه كاع 2 سنتيم في العرض وحتى 2 متر في الطول، متر ونص، متر ونص مزيانه في الطول. كنلاقيو طريفات وغادي نوريك كيفاش غنخدموهم. هذا توب مثلا، هذا توب فيه متر، هاهو شتي متر. التوب هذا اللي فيه مترو غادي نصنعو منو صايه صيفية. يلا على بركة الله. كما قلت لكم ها الله يبارك فيك الحاج. كنشدو الصايه بحال هكا. شكرا الحاج، شكرا. كنشدو الصايه بحال هكا، هذا هو الطرف. كنشدوه كنديرو له بحال ما هكا، كنشدوه كنطويوه بحال ما هكا على سنتيم، كنشدوه كنديروه. هذه هي الخدمة ديالها. الإنسان يدير واحد الحاجة يعني سهلة. بغات مثلا شي مرأة هكايا بغات صاية تكون صيفية وتمشي، يمشي مثلا اللي بغا يمشي للبحر مثلا ولا شي حاجة، راه كيدير حاجة زوينة هكايا ساهلة. سيكون شوية د الخاطر. كنديروها من الجناب بحال هكا. نخيطوها من الجناب بحال هكا، هاي لاقية كاملة. هاي شوف إلا كان مترو راك كتخيطو من ديك الجهة اللي باش كيولي عرض، كيولي عريض ياك. كنشدو عاوتاني هذا تحت، هذا ها هو حتى هو كندوزو له خياطة بحال هكا. كنشدوها من الفوق دابا كنديرو لها بحال هكا. دابا ملي كنصايبو هاد الجناب هادو من هنا كنشدو هادو، ها هما هاد الشريويطات هادو كنديرو لهم بحال هكا، هاد كنطويوهم وحده في وسط وحده طويه. هاي الثوب كتخشيه مع بعضياتو، كطويه على بعضياتو، كدير له بحال هكا. ها ها مثلا علاش كنخيطوها دابا؟ ديك الفوقاني اللي كيبقى لنا ما طويينوش ديال الصايه كنديرو لها هكا. باش ما نطولوش عليكم. نوقفوا دابا هادو ها هما صايبناهم، شفتيهم؟ غنشدو الصايه بحال ما ياك، غنمشيو للفوق ديالها، هذا هو الفوق ديالها، غنشدوها نطويوها، نطويوها، غنخشيو هاد الراس هذا هنايا في الفوق ديال الصايه. انا في الاخر غادي نوريك كيفاش غادي دير عليها واحد لاريكمون هنايا في الراس ديالها. موديل حتى واحد السنتيم ولا جوج بحال هكا. ها هو داك الراس، شتيه؟ ها هو فوق ديال الصايد. كنطولو جوج سنتيم ديالنا. سهلة، أسهل ما يكون. كنشدو هادي عاوتاني، كنجيو للراس ديالها هنا. هنايا في الراس ديالها كنديرو لها بحال الاخرى، بحال الاخرى شتيها، نديرو لها هكا، نوصلو الراس، نديرو لها واحد الطريق باش ما تتحيدش. هانت ها الصاية، هاي هانت هاي شتيها، صاية صيفية، هانت هاك تتلبس، هانت هانت تتلبس، تلبس بحال هكا. يعني هاد الحزام هذا من حيت طويل على حسب فورمة ديال بنادم. هانت هانت انا دابا معرقيق شوية ما كتان. هانت هانت انا دابا معرقيق شوية ما كتبانش مزيان. هانت هانت شتا هانت هي صيفية عاوتاني على حسب اللي بغيتي، بغيتي تدور الحزام هنا كدور هنا، تخلي هاد اللعيبة هادي هكا، هي شتيها صيفية ديال البحر، طول هانتا باش تبان مزيان. حورية انا ما عنديش اتساع داكشي علاش. شتيها صافي بس تحل هاك. والو هذا طرف توب فيه مترو دير منه صايع. ها اللعيبات ها شوف هادو الفوق في الراس ديال الصايع، هما اللي كيتحكموا في الصايع، هاد الخويطات هادو. السلام عليكم، شكرا على المتابعة ديالكم.